الله معكم أحبائي. آخر التطورات في فنزويلا عقب نتائج الانتخابات الرئاسية الفنزويلية. طبعا هذا الأمر امتد إلى عدة أمور، ثلاثة مواضيع رئيسية: فاغنر، شركات عسكرية أمريكية في فنزويلا، إيلون ماسك وفنزويلا، وطبعا الدول والأمور السياسية. سنبدأ بموضوع النتائج الانتخابات وما الذي حصل. أعلنت المعارضة الفنزويلية فوزها، أعلن الرئيس الحالي مادورو فوزه، ولكن المشكلة أن هناك كما قال مادورو هجوم سيبراني طال نتائج الانتخابات فلم يستطع من إصدارها. هنا نأتي للأمر الهام: الجميع أعلن فوزه، بدأ الشغب، بدأت الاشتباكات في الشوارع، بدأ القتال، وهنا نصل إلى الأمر الهام: جرى اعتقال أكثر من 800 شخص. اتهم مادورو البعض بمحاولة انقلاب. العصابات في فنزويلا بعضها قال أنه يدعم المعارضة. إضافة إلى كل ذلك قال مادورو سيتم سجن كل شخص يقوم بالشغب والقتال ضد الدولة بين 15 عاما و30 عاما. إضافة إلى كل ذلك جرت المعارضة الفنزويلية اتهمت فنزويلا باستخدام قوات من كوبا، حيث قالوا أن هناك 30 طائرة أتت من كوبا إلى فنزويلا تحمل عناصر أمن لفرض الأمن في هذه المنطقة. وهنا ندخل إلى العنصر الرئيسي، ما هو؟ قال البعض أن هناك فاغنر تقوم بمساعدة الدولة الفنزويلية على قمع هذه المظاهرات والاحتجاجات، ولكن في نفس الوقت أيضا ظهرت شركة عسكرية أمريكية قيل أنها تتحضر في فنزويلا وفي كولومبيا وتستعد للمساعدة في القيام بعمليات الانقلاب. طبعا لماذا سميت بنسلفانيا ولماذا وما علاقة الأوكراني بها؟ يوجد جالية كبيرة حسب البعض في بنسلفانيا، تم توظيف بعضهم وتم إرسالهم إلى كولومبيا ليقاتلوا ضد نظام مادورو في فنزويلا، ضد الدولة الفنزويلية. وهنا لدينا صراع آخر، ساحة أخرى للصراع الروسي الأمريكي أو الروسي الأوكراني في هذا الاتجاه. طبعا أحبائي هذا لم يتوقف عند هذا الحد، هناك الكثير من الدول التي أدانت ولم تعترف بمادورو رئيسا. طبعا نتحدث عن الولايات المتحدة الأمريكية، بريطانيا، تشيلي، ألمانيا، الأرجنتين، الأوروغواي، إسبانيا، إيطاليا، الإكوادور، البيرو، كولومبيا، وغواتيمالا. كوستاريكا عرضت اللجوء على زعماء المعارضة إلى دولتها، ولكن إحداهن رفضت. إضافة إلى ذلك أعلنت البيرو دعمها واعترافها بمرشحي المعارضة فائزين من الانتخابات الرئاسية حتى قبل إصدارها، وبالتالي كان موقفها لافتا وعدائيا جدا تجاه فنزويلا. ولكن بطريقة بسيطة تلاحظون أن كولومبيا، البيرو، الأرجنتين، طبعا نتحدث أيضا عن بنما وتشيلي، جميع دول أمريكا اللاتينية تعارض وجود مادورو في الحكم، في حين أن البرازيل اتخذت وضعها الصامت. أرسل الرئيس البرازيلي موفدا إلى فنزويلا، تحدث مع مادورو ووعده مادورو أنه سيتم إنشاء قوات سيبرانية لمواجهة هذه الهجمات التي طالت الانتخابات، وسيتم إصدار نتائج الانتخابات لاحقا بكل شفافية. طبعا أحبائي هناك أمر لافت أيضا كان في هذه المشاكل، وهو الخلاف الذي حصل بين مادورو وبين رئيس منصة اكس إيلون ماسك. حصلت الكثير من المشاكل والاتهامات، وجرى اتهام إيلون ماسك بدعم المعارضة الفنزويلية والترويج لها على منصة اكس. أما أعود أذكركم أحبائنا، فنزويلا لديها مشكلة مع منطقة غويانا التي كما تلاحظون في الفترة السابقة، في الأشهر السابقة، ضمت جزءا من غويانا إلى سيطرتها، وبالتالي نحن أمام مشهد توترات في أمريكا اللاتينية في هذه المنطقة، عملية ضغط باتجاه فنزويلا، وطبعا كما تعلمون عملية ضغط باتجاه كوبا. إضافة إلى كل ذلك أحبائي ننتظر كيف سيتصرف حلفاء فنزويلا مع الواقع، خصوصا هناك عمليات كما تحدثنا عن وجود حديث عن وجود لفاغنر في فنزويلا، وجود الروس في فنزويلا، التوغل الصيني الكبير في فنزويلا عبر المشاريع الاقتصادية وأمور أخرى. وبالتالي تبقى فنزويلا ساحة هامة جدا للصراع الدولي، خاصة أن بعض الأنظمة الموجودة هنا باتت بيد موالين للولايات المتحدة الأمريكية، ويحاولون تغيير النظام في فنزويلا منذ أيام تشافيز. أحبائي هذا كان كل شيء، سنتابع التطورات في فنزويلا قدر الإمكان. لا تنسوا الانضمام إلى قناة التليجرام، لا تنسوا الاشتراك في قناة اليوتيوب والانضمام إلى قناة اليوتيوب، وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.